السلام عليكم خوتي حبابي صحابي، كلشي مزيان، كلشي هو هذاك. اليوم جا عندنا امين، كيعجبني نتحدث مع امين. الله يحفظك. وجمال خويا. ومعشراني، وفي نفس الوقت عندنا نفس المدة هنايا، تقريبا عندنا عامين هنايا. نفس المدة ونفس عندنا عامين. الافكار. تحية للدراري اللي كيتواضعوا معنا، وتحية للدراري كاع اللي كيتواضعوا، كنعرفهم ولا ما تنعرفهمش. انا كندوي على الناس ديال باري، هذاك اللي تيقول لك j'habite à Paris. Ça fait 3 ans. Ça fait 3 ans que j'ai pas comment j'ai pas mangé le pain de Ça ma fait mère. 3 عام هذا من في المغرب. Salut. المهم اخوتي، اليوم بان لي امين عشيري عز عليا نهضر انا الله وياه. يحفظك خويا كريم، مرحبا. اليوم غادي وانا نتفكر واحد ال plan كيديروه الدراري اللي كيتخيلوا راسهم راه حنا كيبداو يشيخوا علينا هنايا، كيبداو يبين لك فيها راني خاطر في فرنسا، راني خاطر، يلا ضارب لك عامين ولا 3 سنين ولا 4 سنين كاع ولا 5 سنين، وكيجي كيبقى يدير لك فيها وانا شتي انا تا الله جيتي راه انا كنعرف بزاف، انا تا راه باقي الله بادي، وتا راه هادي وتا راه هادي. اخوتي تواضعوا معنا الله يرحم الوالدين، حتى داك اللي في راس الجمل راه في راس الجمال. كاين انا ولا ما كان واحد كاينش؟ السيد كان قال لي انت مازال صغير وهادي جيتي لفرنسا، كنت ماشي في البلاد، بلاد احسن لك من فرنسا، من اوروبا وهادي، فهمتي؟ وملي هي احسن كون هبطتي نتايا وانت وانت يقول لك لا، أنا انا راه تندوي- 20، تيقول لك انا راه 20 عام وانا ما هنايا. كندويش انا على اللي بوراق، وما تندوي على اللي بلا وراق. اما اللي بلا بوراق وراق. هما دوك خلاص هذوك، انا والله ما كذب عليكم وانت راه واحد وكدوي مع وحده كتقول لها je suis de بلاد، كتبلوكي دير موك. خصك تقول لي انا صبليوني ولا انا ما كندويش على الدريات داكشي اللي بوراقي، كندوي حتى على البنات خطر، الله يتخاطر. كندويش على اللي بوراقي، كندوي على بحالك بحالو، باقي ما عنده لا ورقة لا جوج، باقي كيدور بلا ورقة لا جوج هنايا، وتيقول لك وانت راني مخيخ عليك انا هنايا، ترى باقي ما شتيش وباقي ما عرفتيش وباقي ما درتيش. وتواضع الله يرحم لك الوالدين. ها جاتني حشومه نبدا نسبكم ونبدا نعرق ليكم، ما كنعرفك ولا ما تنعرفكش، ما تبداش تعيق عليا، ما تبقاش تقول لي راه انا كندير وانا عارف وانا ما عارفش ولا حكا سول، حيت انا قبل ما هنا خصك حتى ديما تبقى تسول فيا ولا شي حاجة. المهم تواضع لله رفع. اصلا فاش كتسول شي واحد ماشي تيكون عارف، يقدر ينصحك بشي حاجة اللي غتنفعك وما تيبغيوش. لا ما ديما هذاك تيبغي الشيء شوف. يطيحك، ديما ماشي يبغي يصعب لك الحاجه، هي تكون شي حاجة سهلة تيبغي يصعبها. هذيك النصيحة يمشي ياكلها. وانت كاين صاحبي شي وحدين انا كنعرفهم ما تيعرفوا والو وما تيعرف والو وما كنعرف انا هنا باري كنعرف على القليل واحد 200 واحد ولا 300 واحد انا في باري بوحدها، ولكن كاين شي وحدين اللي كيكون مزيان عمر هذا، ولكن كاين واحد اللي كيتخيل يلا يلا فهمتي. وحتى انا راه داكشي اللي تقراه نتايا انا راه دوزتو شحال هادي، لا في البلاد ولا هنا. يعني شنو انت يلا بديتي تعلم شي حوايج هنايا ولا شي حاجة، انا راه تعلمتهم غير في الطريق ما بين ديك الطرقان اللي ضربت عشرات البلدان ووصلت هنايا. ثاني حاجة انا ما كنخدم هذا ماشي غير كنحك وغادي مقدم باش نجرب، باش كنخدم هذا هو الاول، كندرس الحاجة عاد كنديرها، ماشي هاد الحق وتمشي تجربها وعاد الا ما صدقاتش لك عاد تندم عليها. واش كندرسها انا من المغرب دارس باش نجي هنايا، باش يبقى يقول لي الواحد هكا راك مشيتي لباري راه مقبره ديال الحراقه وهادي وهادي. خويا كانت مقبره ديال الحراقه ولا مقبره ديال مقبره عليك انت ولا على شي واحد اخر اللي ما تيعرفش، الحمد لله مسلكين وتنجيبوا طرف ديال الخبز، عايشين بخير ولا خير. اما تحسدش اخويا. كاين واحد الا كنتي النقطة أخاي الا كريم. شتيني عايش احسن منك ولا شي حاجة ماشي تحسدني، ولا قال لك عاند لا تحسد، دير بحالي ولا ما تحسدنيش، حيت قول تبارك الله، حيت بنادم راه كاين اللي كيشوفك احسن منه ما كيحملكش، كيولي يا اما باغي غير يشد فيك النميمه، باغي غير طيح باش يضحك عليك، باغي شي حاجة فيك، المهم باغي يجيبك لاصدوس باش يجيبك شي نهار يبقى يقول لك راني قلت لك وراني قلت لك ما ديرش هذيك ومشيتي درتيها، فهمتيني؟ انا خوتي الا كنتي باغي تجي هنايا، ما اما سواء كنتي في المغرب ولا شنو كنتي باغي تجي هنايا، شوف حاول انك تكون كتعرف فين غادي ودرسها قبل ما تمشي ليها. الا كنتي باغي تدرسها قبل ما تمشي ليها راك غتستافد بزاف. اما باش تبدا تسول شي واحد كتعرفو راه غادي يبدا يصدر فيك، غيبدا يقول لك رانا كذا وهادي، راه خصك تجي تبدا تسول فيا ديما باش نعطيك المعلومة. خويا راه ما بغيناش ديك المعلومه، الله ينعل بوك انت وديك المعلومة ديالك، صافي سير بحالاتك، حق الرب اصاحبي. والله ما نكذب عليك اصاحبي، بنادم. سخوط هذا. والله ما نكذب عليك، ما سولتيش فيا. اعطيه راك العصير. ما سولتيش فيا راك ماشي راجل. اعطيه العصير هذا. فهمتيني؟ واش بان لك اخويا امين في هذا الموضوع هذا؟ اخويا شوف، كاين بزاف ديال الحوايج. هذا الموضوع هذا اللي خي كريم جبتي دابا نتايا هو كبير، هذا الموضوع ما غيساليش، كاين بزاف د الحوايج، فهمت؟ قرب. اصلا كتلقى شي وحدين اصلا هنايا كتلقاهم قدام وبوراقيهم بال nationalité ديالهم، كتلقاهم مثلا تيمشيو للبلايص اللي كيمشيو للحراقه، مثلا تياخذوها عاد التقديه ولا كنعرف. الماكله. كاين دوك الجمعيات يعطيو الماكله، كتلقاو واحد بوراقي و nationalité وكل شيء وجيب طوموبيلتو مدحس مع الحراقه بوق بوق وهز. قرب. كاين بزاف د الحوايج، ماشي غير هادشي اللي ثاني قال حاجة كريم. اخرى، انا هاد فرنسا هذه صراحة ما فيها ما يدار بالخدمه، ولكن الوراق نساو هاد الدراري. والله كاين واحد ال plan ديال الوراق ولكن صعيب شويه، خصك تصبر عليه، خصك شي وحده اللي تصبر معاك وكذا، وهادي تجيبها وقتها وغنهضروا على هذا الموضوع. حنا الموضوع ديالنا ماشي هو هذا. والدراري اللي الله جديد معنا في هاد la chaîne يدير abonner، يدير j'aime. المرة الجاية. عليكم هاد المرة ما كريم. بغيناش نبقاو نغبروا عليكم، علاش درنا لكم هاد الفيديو هذا. مرة اخرى نديرو لكم فيديو اخر، مرة اخرى نديرو لكم فيديو اخر، بشوية بشوية تتكبر la chaîne، حيت انا عارف راسي مبقيتش كنحط فيديوهات بزاف في la chaîne. دابا بنادم كيتخيل كاين شي وحدين كيجي كيقول لي راه les vues ديالك طايحين، راه حتى ما كدير فيديوهات عيانين. حتى الفيديوهات انا كنحفف فيهم دماغي وكيجي يقول لي فيديوهات عيانين. المشكل فين كاين في الفيديوهات ديالي؟ الفيديوهات ديالي هي ما كنحطش الفيديوهات كل نهار ولا نهار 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 لا، حيت يوتيوب باش كيعرف انك حيت هو خدمه، الا كنتي خدام معاه مزيان بحال العطاش، قد ما خدمتي مزيان قد ما كتخلص مزيان وقد ما كيطلعوا لك les vues ديالك مزيان. قد ما كتخدمش مزيان قد ما كيطلعوش لك les vues، وقد ما يوتيوب ما كيقترحش الفيديوهات ديالك على الناس باش يشوفوهم، قد ما les vues ديالك تيبقاو طايحين. هذا هو ال plan اخوتي. انا عارف شنو كندير في هاد la chaîne باش يبدا يطلق عليا بنادم وما خصكش دير الفيديوهات اللي كينصحوا بنادم ولا ما خصكش دير، حيت كاين شي وحدين تيبداو يقول لي انت علاش كدير هاد الفيديوهات هذا، اش تستافد منهم هذا. الناس المهم باغيين أخوتي. غير التفاهة صراحه. صراحة باغيين بنادم التفاهه، وفينا ما يدير التفاهة ونجيبوا دريات عينيهم زرقين. حق الربي ما نكذب عليك انا شي ما ساهلة. ساهلاش عليه، ما لا صعيب عليا انا نجيب الدريه فيها عينيها زرقين وشعرها شابو ونحط لك هنا وانا نبقى داوي هي حدايا في بلاصة امين ونبقى نقول لها شي شعرك انا راه شاب. احسن لك من ديك الزعره وعينها الرب زرقاء. صاحبي حنا كنقولوا رجوله صاحبي، قد تقارن الرجولة ما وحده راه على هذاك الشيء باش بقى صاحبي. ولكن تبعوني زارو وندى حسي هو داك الشيء المزيان عندهم هما. المهم خوتي كان هذا فيديو جديد في نهار جديد. المهم راه في كريم راه منظر بغى يهضر جديد. لكم في واحد المواضيع زوينين. كنا فاش كنا جايين دابا في الطريق قال لي غنهضر لهم ونقول لهم الوراق في فرنسا شنو هما القوانين ديال 3 سنين 5 سنين، هادشي كلشي دابا. لا صافي هذاك الشيء. شوف طول شوف الفيديو. الدراري اللي بغى شي حاجة يصيفط ليه في الانستغرام. اما الفيديو دابا نطول فيه، راه فيه 8 دقائق، انا باغي ندير فيها 8 دقائق بركة باش الدراري اللي كيتوحشونا كيقولوا لي بقى تحط لينا فيديوهات باش نبقاو نشوفوك بزاف، حيت توحشونا الدراري عشران كنعرفوهم وكذا. كاين اللي عمرني ما شفتو كنهضر معاه في الانستغرام، الرجولة كنبقى نشد معاهم ستون الدراري، كنجاوب اي واحد يبغى شي معلومة ولا شي حاجة مرحبا به. وباش ما نبقاوش نغبروا عليكم بزاف كنحطوا لكم فيديو مرة مره. ان شاء الله نواظبوا على يوتيوب باش نبقاو على تواصل مع العالم، ياك؟ ان شاء الله. المهم peace الدراري وتبارك الله عليكم. وهذا فيديو كان قصير خفيف ظريف معايا امين اليوم، رحبنا به. نعم، ترينينا خويا. شويه، ربينا شوية ال biceps وال triceps، والحصه الجاية تكون على شي موضوع اخر. الدراري تهلاو ليا في راسكم. Peace ciao. and love and bye bye.